مغارة يعني في الجانب الاخر، الجهة الاخرى اللي كتبان لكم من هنا، وكاينه واحد المغارة كتبان لي الا كتبان لكم من هنا بالضبط، راه مسدودة بواحد الصخرة كبيرة، لكن راه جات من الواد ليه، يعني انا في الواد من هنا من الجهة الاخرى، وهما من الواد، يعني باش تقطع القضية شي شوية يعني فيها شوية التماره. دابا غير وريتكم انا من بعد عندي يعني كثير ما يتشاف هنا في هذه المنطقة، هذا المكان هذا كاين بزاف ما يتشاف، يعني خص غير الاخوة يشجعونا شي شوية في الفيديو، يعني ما كاينش شي تشجيع اللي كيشجع باش غادي تزيد تستمر، يعني داكشي ضعيف بزاف. كما كتشوفوا قلنا مغارة هذيك، وكاينه واحد المغارة مغلوقه بواحد الصخرة كبيرة الا كتبان لكم من هنا واضحة يعني بوضوح، وعاد كاين الواد، كاين الواد ها هو. يعني انا جيت من الواد من الجانب الاخر هو هذا، ومن بعد غادي نقطعوا ان شاء الله لهادوك يعني المغارات، ربما مغارات جميلة وكبيره، من بعد غادي نديروا عليهم شي فيديو نقطعوا لهم ان شاء الله. هذا دابا غادي نمشيو لهذا المكان نشوفوا نكتشفوا شنو فيه. راه تقريبا هذه المنطقة بحالي بحالكم، يعني ما حدي غادي فيها وانا كنكتشف، يعني راه ما محددش، ما عنديش شي اشارات محددين. كما كتشوفوا واد هذا عاوتاني يعني كان كيتجمع الماء هنا، واد كبير. غادي نخرجوا وقيلا في وسط منه، ما عندناش شي مكان اخر ملي غندوزو. بسم الله. صخور هذا راه واد هذا، يعني كما قلت لكم انا عاد كنكتشف هذه المنطقة، ما كنتش كنجي لها، كنت كنصفور واحد الجهة ما كتبعدش من هنا بزاف، يعني بواحد 4.5 5 الكيلومتر كاع هي اللي كاينه هنا الفوق. ربما كاين شي مغارة الفوق، بسم الله، او شي اشارات، شوفوا شنو كاين. بسم الله. بعض الاشجار يعني قديمة جدا، معمره قديمة، يعني الكرم نتاع هذه البلاصة. على شبه ماشي مغارة هذه، كتبان ليا ماشي مغارة، او ربما مغارة مغلوقه. كانوا بكري كيسافروا كيخويو وكيغلقوا بعض المغاور اللي كيكونوا فيهم يعني المؤان، يعني المقتنيات ديالهم وداكشي، كانوا كيسدوهم في هاد الحروب الرومانية وكيسدوهم، ربما ما كيرجعوش وكيبقاو مسدودين للابد حتى كيجي شي محظوظ وكيطيح فيهم. محظوظ يعني ماشي غير محظوظ، وانما كيكون عنده خبره. بسم الله. نطلعوا نشوفوا شنو كاين هنا. بسم الله. بسم الله. كاين شي اشارات هنا، وانما كيبان لي المكان ربما كاين شي مغارة مسدودة هنا. نقربوا هنا نشوفوا شنو كاين. ما كتبان لي البياضه هنا، هذا المكان بالضبط، هذا المكان بالضبط كتبان لي البياضه هنا. نشوف شي حجره. بسم الله. هادشي راه كيبان لي غير طين الحكمة هذا، ربما مسدودة به، هذا المكان مسدود به، ربما طين الحكمة. هذه شي مغارة مسدودة هنا، يعني يعني الفم ديالها والمدخل ديالها باين على انها مغارة مغلوقه، وكما كتشوفوا جاو سدوها، يعني باش عرفتها مغارة هنا مغلوقه مسدودة ببعض الصخور. شوف على صور كي داير، يعني في غاية الاتقان، مرصوص بالصخور الصغيرة والطين، يعني اسوار. هذا كان شكل يعني الله اعلم تكنيزي، او ربما كانوا كيخبعوا فيه شي حاجة، الله اعلم. كتشوفوا هاد الصخور هادي كي مرصوصه. يعني سور عريض فيه اكثر من 2 الامتار ومرصوص، يعني باينة كانت مغارة او كتستعمل شي حاجة 100%. انا على ما اظن هناك مغارة حتى الفوق على الصخور ديالها جات يعني في واحد المكان. بسم الله. هذه مغارة مغلوقة، ربما تسدت غير بعوامل الطبيعة. هذه الا ما كانش التربة سدت الفتحة على المغارة. رجع التراب من هنا، رجع ليه، وربما الماء د الواد كان كيكب تما، يعني كيلوح التراب في ديك المكان. غادي نطلعوا الفوق، كاين شوية تماره، يعني داكشي معذب، لكن غادي نطلعوا ان شاء الله ونشوفوا شنو كاين الفوق. بسم الله. يعني راه واحد الجبل غادي نطلعوا له، يعني حتى داك المكان جا في الراس الجبل، وغادي نحاولوا نطلعوا. بسم الله، بسم الله، بسم الله. كاين مغاور في داك المكان، يعني راه من الواد لهيه. باقي عندنا بزاف الخدمة هنا، التصوير بزاف، لأن ما هذا مكان أثري، أثري بامتياز، وفيه كهوف، فيه مغارات، فيه إشارات كثيرة. بسم الله. هذه كتبان لي على شكل جرة مكسرة، كتبان لي جرة هادي وكبيرة في الحجم ديالها. غنحاول نحيدها، كتبان لي جرة مكسرة هادي. بسم الله. هادي راه جرة هادي. غنشوف شي حاجة. هادي جرة هادي. عميقة عميقة. هذا نص جرة، ها هو طرف، هذا طرف منها واقيلا، هذا طرف من الجرة. هذه جرة عميقة هذه ومكسرة، وبقى النص الكبير يعني في التراب، يعني بقى النص الكبير في التراب. ما جبنا لا قادوم ولا والو باش نحفرو. هذا نصف جرة أو نصف جرة كبيرة كيتزازع، لكن صعيب. من بعد نرجعو له. كما كتشوفوا ما بعيدش عليه، كما كتشوفوا كاينه مغارة هنا. غادي ندخلو هاد المغارة. بسم الله. العلو ديالها كبيرة، عالية بزاف، العلو ديالها حتى لديك الشجرة اللي كتبان من هنا. الجانب ديال المغارة هو هذا، هذا هو الجانب ديال المغارة. الجانب المغارة هو هذا. يعني راه المكان كله فيه هاد النقوش، ماشي فايتنا صورنا، كاين بزاف من هاد النقش من الطبيعة، ربما من الماء، أظن أنه من الماء. كاين بعض الأماكن مجوفة كاع. هذا هو يعني خارج المغارة. ندخلوا للمغارة ما نضيعوش الوقت، غادي نشوفوا شنو كاين الداخل. بسم الله. كيبان لي كاين سرداب هنا، ما كاينش شي مغارة كندخل لها وما فيهاش السرداب. هذا السرداب، هذا السرداب ربما كان سري وتفتح، وما كيبان لي عميق، ماشي عميق، كيبان لي ماشي عميق. هذا سرداب هذا. شو الطول ديالو شحال فيه، يعني الضو ما تحدش. راه كيبان لي من هنا واحد 3 حتى 4 الامتار في الطول ديالو، باقي ما تحدش. هذا مدخل هذا كامل، يعني في بلاصة هاد الصخرة هادي كاين مدخل نتاع شي سرداب وغرفه كنيزيه طويل. اي اي اي، الحد ديالو ما كيبانليش من هنا، الحد ديالو ما كيبانش. هذا يعني سرداب، ربما هذا سرداب تمويهي وربما هذا سرداب حقيقي، هو هذا السرداب الحقيقي، هذا السرداب حقيقي هذا وعميق. يعني الا بغى يدخل بنادم خصو يحيد هاد الصخرة كاملة، هذه كاملة خصها تحيد. هاد الصخرة اللي جات بين السردابين، يعني بين هذا وهذا خصها تحيد، هذه عاد غيبان لك السرداب. يعني هذا السرداب تا هو مسدود، كيبانوا لي مسدودين بالصخور، كيبانوا لي مسدودين بالصخور من الاسفل.